كان عندي أخت عيلة صغيرة ما كانتش تعرف حاجة في الدنيا غير العرايس واللعب. كانت بتشوف عرايسها بيدفنوا قدامها. كان بياخدهم دنا ورا دنا ويقول لي ماتوا ويكرم الميت دفنه. أكلوا إيه؟ أكلوا أبوك على لحم بطنه من الصبح، ده غير إنه مفجوع ما بيشبعش. أكلوا، بقول لك أكلوا. مدام سلوى أرجوكي بلاش أبقى أنا السبب في موت حد. مش هقف هناك. أرجوكي اخرس، ارجع. بقول لك أكلوا، قوم. كل يا سعيد، كل بمجازك بدل ما تزغط زي البط.